السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد ومفيد بإذن الله تعالى. اليوم غنحضر وصفة طبيعية لعلاج السعال بأنواعه، الجاف أو المصحوب بمخاط، سواء كان عند الصغار أو الكبار، دون الحاجة للذهاب عند الطبيب أو الصيدلاني. وصفتنا اليوم مجربة وفعالة جدا بإذن الله تعالى، معتمدة عندي منذ سنين، واليوم قررت نشاركها معكم. بما أنني بغيت نصايبها للولد ديالي، قلت علاش لا ما نشاركهاش معكم، هكذا نفع بها ناس اخرين. كيف كتعرفوا هذا الفصل هو فصل السعال وفصل البرد والزكام. الله يعافينا ويشافينا ويشافيكم يا رب. بالنسبه للوصفه ديالنا او السيرو الطبيعي اللي بغينا نحضروا، كنحتاجوا هنا عندي عصير ديال الحامضه. بالنسبه لي انا اليوم بغيت نحضرها لولدي، يعني بغيت نحضرها لطفل صغير، لهذا غنستعمل عصير حامضه. الا كان يعني المريض ديالكم شخص كبير، تقدروا تستعملوا عصير ديال جوج حامضات. هكذا هاد السيرو هذا يبقى مع داك الشخص المده هكا ديال 3 ايام حتى يتعافى نهائيا، وما تحتاجوش تعاودوها 3 ايام ولا 4 ايام، وما تحتاجوش تعاودوها. بما انني انا بغيت نصايبها هكذا لولدي صغير، يعني الكميه اللي غيشرب قل من الكبير. في الاخر ديال الفيديو غنقول لكم شحال يقدر يشرب الطفل الصغير وشحال يقدر يشرب يعني الشخص البالغ. هنا عندي كما قلت لكم عصير ديال حامضه، كناخذوا نفس القياس، كناخذوه ديال زيت الزيتون، ونفس القياس ديال العسل الحر. هنا اليوم استعملت هنايا العسل ديال الكاليبسوس. تقدروا اي عسل حر عندكم، سواء ديال الزعتر ديال الليمون، اي عسل حر كان متوفر. بالنسبه للطريقه، عندنا هنا هكذا عصير ديال الحامضه والزيت والعسل، غنخلطوا كلشي، غنخلطوا هكذا، نخويه في هذا الكاس اللي فيه العسل عندي هنايا. المهم هو ناخذ نفس الكميه متساويه ما بين الزيت والحامض والعسل. غنخلطهم هكذا في هذا الكاس حتى يتمزجوا ليا مزيان، ومن بعد غنديرهم في هذا القرعه هكذا باش نحتفظوا بهم في الثلاجه. ومن بعد غنقول لكم شحال تقدروا تحتفظوا بهم، وشحال يقدر يشرب الشخص البالغ، وشحال يقدر يشرب يعني الطفل الصغير. انا نخلطهم غير هكذا، غير واحد شويه باش نقدر نخويهم هكذا في هذه القاروره. ومن بعد يعني نحاول نخلطهم هكذا مزيان هنا صافي، غير هكذا ونخويهم. السيرو اللي صاوبت معكم ها هو درته هنا في هذه القريعه هكذا باش نحتفظ به في الثلاجه. تقدروا تحتفظوا به من 4 ايام حتى ل 5 ايام، وتعاودوه الا احتاجيتوه هكذا. ولكن انا متاكده ان شاء الله ما حتى كتمر ديك 4 ايام حتى كيكون الوليد ديالكم او البنيه ولا نتوما، يعني الشخص اللي صايبتوا ليه هذا السيرو الطبيعي، حتى كيكون تشافى ان شاء الله. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال، هكذا الوليدات اللي قل من 6 سنين تقدروا تعطيوهم معلقه هكذا صغيره بهذا الحجم، وحده مع الصباح وحده في قبل ما ينعسوا في الليل. والوليدات اللي فوق من 6 سنين تعطيوهم 4 المعالق بهذا الحجم هكذا، وحده قبل الفطور، وحده قبل الغداء، وحده قبل العشاء، وحده حتى يمشيو للفراش ديالهم حتى يبغيو ينعسوا. وبالنسبه للناس الكبار يعني البالغين، ياخذوا معلقه ديال الطعام هكا، معلقه كبيره، ياخذوا 3 حتى ل 4 المرات في النهار. ومن الافضل دائما قبل الوجبات، ومعلقه نخليوها حتى كنمشيو للفراش ديالنا، لان هاد السيرو الطبيعي حتى كيكالمي لينا حتى الكحبه، يعني ديك الكحبه اللي كتكون بزاف ومتكرره كيكالميها لينا. وان شاء الله ملي غتجربوا هذا السيرو الطبيعي غتنساو السيرويات ديال الفارماسيان والانتيبيوتيك، وغيولي معتمد عندكم. انا دائما فاش كيمرضوا هكذا وليداتي كتجيهم الكحبه ولا السعال او لا اي فرد من افراد العائله، اول حاجه كنديرها هي هذا السيرو الطبيعي. نتمنى نتوما تجربوه وينفعكم وغينفعكم ان شاء الله. وقولوها لي في الكومونتيرات اللي استعملاتو ونفع معاها ولا مع وليداتها، قولوها لي في الكومونتيرات. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم. الى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. استودعكم الله.